Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا بخير وبألف خير. على بالي بلي طولت عليكم، ماشي طولت عليكم، صرا لي problème. الاولى مرحبا بكم في القناة تاعي ايمان يوتيوب زيزاد. صرا لي واحد ال problème، على بالي لا بيراطاو لي la chaîne تاعي. La chaîne تاعي même pas ماشي مشهورة كيما راكم تشوفوا، راني عادة جديدة وما عنديش même pas les abonnés بزاف ولا. المهم بالسيف باش عاودت رديتها c'est aussi تلاقيتهم باللي سيبريمو لي كاع les vidéos تاعي. ما فهمتش علاش هاد ال problème، bizarre، جاتني bizarre. المهم نتمنى منكم تعاونوني باش تزيد la chaîne تاعي تنشهر اكثر من هاك. انا ما فهمتش علاش داروا لي كيما هادي، malgré ما عنديش صوالح بزاف، ما عنديش les abonnés بزاف، ما عندي حتى حاجة اللي تخليهم يديروا لي هاد. على بها راكم تشوفوا بلي les vidéos كاع راحوا. المهم انا غادي نعاود نحطهم من جديد. وما تنساوش تخلوا les commentaires ولا تبارطاجيو هاد la page. Bye.